دايما نسمع عن ال dark web واللي دايما يصورون اشياء تخوف. انا لعبد الله، واليوم جبت لكم لعبة راح تخليكم تعيشون تجربة dark web وفيديوهات اللي تخوف. like و follow و follow اهم شيء، لان جربنا نوصل 3 مليون متابع. اللعبة تتكلم عن خالة فاطمة وزوجها، وهذه خالة فاطمة ابدا مو خالة طيبة، تستدرج الناس، تعزمهم على كوب قهوة وشاي، تاخذهم وتخطفهم وتجبرهم انه يصورون فيديوهات لل dark web، وانت راح تكون احد الضحايا وتحاول الهروب من هذا المكان اللي يخوف. ومع الوقت راح تستكشف عن اسرار خالة فاطمة وزوجها. والحلو باللعبة ان هي عربية بالكامل. من فين طلعت ذي؟ اللعبة لعبة رعب راح تخليك تعيش تجربة المخطوفين، بسم الله عليكم. والحلو باللعبة ان المطور مالها عربي. اللعبة اسمها خالة فاطمة او Auntie فاطمة، وراح تكون متوفرة.